شباب كلنا بنعرف انه النظام عم يحاول يقلب الثورة والاحداث كلها احداث طائفية، وعم تدخل براس كل اهل سوريا انه الحرب طائفية. نحن بنقول له خسيت وفشل. نحن بنقول له خسيت وفشل. شعبنا شعب سوري واحد. امبارحة الشعب السوري واحد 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 واحد. الشعب السوري واحد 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 واحد. الشعب السوري واحد. شباب امبارحة لواء ذي النورين، امبارحة لواء ذي النورين جاب جثتين لشبيحة إيرانيين، شبيحة إيرانيين معهم جوازات إيرانية مدقوقة على جسمهم باللغة الإيرانية مكتوب لبيك يا خميني. كانوا عم يقتلوا بالشيخ سعيد. امبارحة جثتين، وين بحب يتأكد يروح عند ذي النورين، موجودين لتاريخ اليوم الجثث عندهم بالفريزر. حلبية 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 حلبية. نحن بنقول لك ليه بإيران إذا الحمص بعدوكم صناديق، نحن رح نطعميكم للكلاب، ما بنطعميكم إلا الكلاب.